سيحكي التاريخ يوما عن قائد لن يستطيع أحدا هزيمته في ساحة المعركة فأسقطوه غدرا، ولكن كل المنتخبات خرجت في صمت ومحدش عرف يفتح بوق. البرازيل خرجت في صمت، هولندا خرجت في صمت، اما احنا ركبنا الدنيا في ساعتين زمن بس. فراعنة هدول اللي معاه ربنا احسن من اللي معاه الفانتينو. مطار القاهرة الدولي يا حبايب قلب خوخة بيستعد لاستقبال الابطال اللي بعرقهم بيجيبوا اي بطولة، اللي بلعيبة محليين واتنين بس محترفين خافوا منهم راحوا رشوا الحكم رئيس الفيفا. المنتخب اللي ما عندوش شرف بجنيه منتخب الارجنتين. مطار القاهرة والطيارة اللي هي ان شاء الله هيكون متواجد فيها لاعبتنا الرجالة مدربهم الراجل يستعدوا بعلم مصر. شرفتوا، ده انتوا شرفتونا، رفعتوا راسنا، رفعتوا رايتنا، رفعتوا رايه الحق، نصرتوا الحق عن الباطل، ما سكتوش. عشان المصريين يا حبايب قلب خوخه معروفين ان هم رجال. المصري عندنا بيتولد كده العيل بيبقى قد كده، بيبقى ب100 راجل. تحيا مصر مليون الف مره. كنا عاوزين نوصل نهائي كاس عالم، احنا عملنا اللي ما فيش اي حد في العالم يا كابتن حسام عرف يعمله. نتكلم في ارضهم، نرفع العالم في ارضهم، تقول لي نهائي كاس عالم؟ تعامل هاتريك في كاس العالم حضرتك لا تعلم عنه شيء. اللي انت بتعمله ده يا كابتن حسام مفيش حد بيعرف يعمله غير الرجاله المصريه. ان شاء الله يا حبايب قلب خوخه رئيسنا حبيب قلوبنا في استقبال الابطال. ان شاء الله الابطال هيكونوا متواجدين هنا في الخميس، بس ان شاء الله رئيسنا هيستقبلهم يوم الجمعه الساعه 10 صباحا في مطار العالمين، وهيعمل لهم استقبال يليق اللي قدموه رجالتنا. طيب انا نفسي بقى احنا كمصريين نقوم بدورنا، عايزين ان شاء الله نعمل استقبال ده يعني يا ريت صوت يوصل، يبقى في عربيه اللي هي الباصات اللي بتبقى مفتوحه دي زي ايام ابو تريكه واليابان والحاجات دي لما كان بتحصل مع النادي الاهلي، والباص ده يلف في كل مصر، احنا نهتف للمصريين ونرفع علم بلدنا وعلم اخواتنا ونلف بيه في كل مصر ونحيي رجالتنا الابطال عشان يستحقوا منا مليون تحيه. مفيش ولا واحد من اللعيبه دي بخل بنقطه عرق. الراجل كابتن حسام، الراجل اخوه ظهره في ظهره ويفضلوا طول العمر لحد اخر العمر ان شاء الله ظهرهم في ظهر بعض. كابتن ابراهيم حسن اللي عملتوه ده والله اغلى من مليون كاس عالم. انا هطبع الصوره دي يا كابتن حسام واحطها ورايا، كل ما ابص عليه افتخر ان انا مصريه ومدربي راجل مصري، راجل ما بيخافش من حد. مراسل البي بي سي يبكي على الهوا بعد خروج مصر مسرحيه من الارجنتين، وبيقول ارفع راسك فوق انت مصري، والناس اللي حواليه يعني قعدوا يواسوه. ما تعيطش، عيط ليه؟ والله العظيم احنا بنعيط ليه؟ احنا محروق دمنا عشان احنا اتظلمنا، لكن والله العظيم والله العظيم احنا عملنا اللي ما في اي حد في العالم يعرف يعمله. والله العظيم انتوا مستهونين باللي حصل، شايفينه ان احنا اتظلمنا. احنا اتظلمنا، لكن اتظلمنا ليه؟ ما عرفوش يوقفونا في الملعب، ما عرفوش يقولوا لنا لا. دي حاجه جبروت المصري يا جماعه، انت راجل مصري، دي حاجات ما يعرفوش يوقفوها، ما يعرفوش يعرفوا يقولوا لك لا. دي في حد ذاتها انتصار. انتوا مستهونين باللي كابتن حسام وكابتن ابراهيم عملوا. ما عيطش. رجالتنا، انت اصبر عليا، انت اصبر يا مرموش، اصبر لي بس انا جايه. رجالتنا عملوا اللي عليهم، ما عرفوش يوقفوا دول في الملعب ولا عرفوا يوقفوا ده بره الملعب. ارفع راسك فوق انت مصري، افتخر بكونك مصري، وافتخر ان مدرب بلدك مصري راجل. تحيا مصر ام الدنيا.